يقول جيت أسأل لي واحد، قلت له أنا قليل معرفة بهاي الناس، بتعرف لك سيد مستحق؟ قال لي إيه بلا، تطلع بالطريق الفلاني، هاي درابين الكاظمية، تطلع بهالدربونة الفلانية راح تلقي لك بيت، والبيت ما بيه باب، البيت بابه بطانية بردة، يعني ماكو باب، فحاول توصل صوتك يطلع لك سيد وقور محترم، هذا يستحق حق السادة. يقول جيت فعلا وصلت على العنوان، لقيت لي غريفة صغيرة وبيها سجادتين صلاة، واحدة متأخرة عن الثانية، فعرفت المتأخرة لزوجته. قعدت سيد شيبة يقوم بصعوبة يعني. قلت له سيد أنا ما أخذ من وقتك، بس أنا عندي سهم سادة مبلغ مال بسيط متواضع وحبيت أوصله إليك. قال جزاك الله خير، خل أشوف. يقول توجه، قاموا بصعوبة، صاح من يم الباب علوية عندنا عشاء اليوم. والله هسه هاي حادثة حديث يعني مو بعيدة، سنيات. عندنا عشاء اليوم؟ قالت له اي سيد الحمد لله اليوم الله معشينا. التفت قال لابويا احنا اليوم الله معشينا، واللي عشينا اليوم ما انسانا باكر، روح شوف واحد اكثر استحقاق. هذه اكو ناس عنده بس العشاء، او احنا عندنا مال سنه كامله، ومن تسالني اقول لك راح اموت جوع، ما ادري شلون بيه، شغل ما عندي، ما حصلت رزق.